بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم علمني بما تنفعني وانفعنا اللهم بما علمتني وزدني علما. إن شاء الله النهاردة هناخد كده introduction بسيط عن ال HTML، ونعرف يعني ايه front، وال HTML دي بتعمل ايه، وال CSS بتعمل ايه، والجافا سكريبت. تمام. احنا بنشتغل على برنامج اسمه فيجوال ستوديو كود ده. ان شاء الله لو عايزين فيديو ازاي تنزلوه وتسطبوه، هعمل لكم فيديو ان شاء الله. ولو عايزين برضو تعملوا سيرش ازاي تنزلوا الفيجوال ستوديو، تمام مش مشكلة. فاحنا في البداية هنيجي بره هنا كده، هنعمل فولدر عشان ده اللي هنشتغل عليه. دوس كليك يمين، نيو فولدر، سميه مثلا تيست. تمام. ونيجي هنا عند فيجوال ستوديو كود، نيجي عند فايل، ونقول له اد فولدر تو ورك سبيس، ونيجي هنا عند ديسكتوب، ونختار التيست ده، ونقول له اد. تمام. نقول له يس، فتح عندي اهو تيست اهو. تمام. هتيجي هنا كده على العلامة دي، نيو فايل، دوس نيو فايل، ونقول له index دوت html. html ده الفولدر بتاعي اللي انا هبتدي ايه اكتب فيه الكود بتاعي بتاع الايه، بتاع ال HTML. يبقى انا دلوقتي عملت فولدر بره، سميته تيست، وبعدين فتحت الفيجوال ستوديو كود، تمام، وعملت اد فولدر اللي هو التيست ده، وبعدين جيت من هنا قلت له ايه نيو فولدر او نيو فايل، سميته index دوت html. تمام. هنبتدي نكتب الاكواد بتاعتنا بقى. مبدئيا كده، اول تاج عندنا في ال HTML هنكتب HTML. تمام. ونقفل التاج. يعني ايه التاج بقى؟ يعني هو امر برمجي بنكتبه عشان ينفذ لي حاجه معينه، بنكتب التنفيذ بتاعنا هنا. تمام. يبقى التاجة بتاعتنا فيها فتحة التاجة والقفلة بتاعتها. أنا هنا عشان بفعل خاصية، أول ما أكتب التاجة وأجي أعمل الأكبر من، بيكتب لي هو القفلة لوحديها. أنت ممكن تكتبها بنفسك، هي بعينها نفس الكلمة بس بتعمل هنا علامة السلاش دي. تمام. وبعدين جوه ال HTML قال لك عندي حاجة اسمها الهيد. الهيد ده اللي هو عنوان الصفحة بتاعتي، الموقع بتاعي، وليكن هنسميه تيست برضه. تمام. وعندي حاجة تاني اسمها التايتل. التايتل ده لو دوسنا دلوقتي run، التايتل اللي هيبقى موجود هنا، شايفين الماوس هنا فوق كده، ده التايتل. الهيد اللي هو العنوان الرئيسي بتاع الصفحة. تمام. لو جيت عملت كده، قسمت الشاشة نصين كده، وهقدر أشوف إيه النتيجة بتاعتي هنا. لو جيت كتبت في التايتل قلت له فيرست بروجكت، شايف ظهرت فوق ايه، يبقى أنا وأنا شغال. تمام. بيظهر لي الحاجة هنا. بس أنا عملت إزاي كده؟ مبدئيا بتيجي هنا على فايل، وتقول له إيه أوتو سيف. فأنت أي حاجة تعمل لها سيف هتتحفظ معاك على طول. أوتو سيف هتعمل أي حاجة تكتبها تتحفظ معاك على طول. تمام. طب عشان تظهر هنا لازم تعمل ريلود. لأ، أنا عامل حاجة خاصية. تمام. اسمها إيه، لايف سيرفر. يعني أنا أي حاجة باكتبها تظهر معايا هنا في الموقع على طول. ده الموقع بتاعي إن شاء الله أنا هنبتدي نشتغل عليه. يبقى أنا أول حاجة عرفتها الهيد، ده العنوان الرئيسي بتاعي، والتايتل اللي بيبقى موجود من فوق. تاني حاجة البادي، هتكتب بادي.
تعمل علامة الأصغر من دي وتكتب body وتقفل، هيعمل لك القفلة بتاعتها، تنزل كده سطر، يبقى أنا الHTML شاملة ده كله، شايف التقسيمة؟ وبعدين الhead ده لوحديه، والtitle جوه الhead، الbody بقى أي حاجة هتبقى جوه الموقع بتاعنا، أي حاجة هنا في الbody نفسه، تمام؟ أول حاجة هنتعلمها هي tag اسمها h1، هنقول له وليكن مثلًا أحمد حسن، أنا عايز أعمل لكم الشاشة كده عشان تظهر على طول، بُص أحمد حسن أهي. طب لو خدتها كوبي من غير ما ناخد كوبي، لو قلنا له H2 وعملت القفلة، قلت له أحمد حسن، تمام، شايف ظهرت معايا بس إيه حجم أصغر. طب لو قلت له H3، تمام، أصغر لحد H6، يبقى ده تدريج حجم التكست، تمام، H1 أكبر حاجة، H6 أصغر حاجة، تمام. عندي حاجة تانية لو عايز أضيف صورة مثلًا للموقع بتاعي، أقول له image، تمام، دي ما لهاش قفلة، يبقى أنا عندي تاجات نوعين، تاجة اللي ليها قفلة شايف، والتاجة دي ما لهاش قفلة، فأنا هاجي هاكتب هنا أقول له source src equal، يعني إيه src؟ ده الsource ده اللي هو مكان الصورة، يعني هو هيخش يجيب لي الصورة بتاعتي منين؟ أقول له source src ده مكان الصورة فين، فأنا هاقول له اسمها .jpg، هابص هنا كده، هاحط الصورة عندي في الfolder، بُص الصورة ظهرت أهي، تمام، طب عايز أضبط الحجم بتاعها، أقول له الwidth وليكن 500 والheight 200، خليه 500 برضه، ضبطت معانا أهي، يبقى كده ضفنا صورة، تمام يا شباب؟ بس كده دي كانت بداية الHTML وإزاي تعمل موقع، تمام، أشوفكم الفيديو الجاي إن شاء الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.